السلام عليكم ورحمة الله الخوة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا السبت 14 مارس 2020، وهذا الفيديو تاع البارح الجمعة 13 مارس 2020. درنا خارجة مع الحباب، مع خويا بلال، مع خويا سعدان، مع جماعة. رحنا ل Cap de Fer، قلنا نشوفو ترى شي نقصرو. كيما تعرفوا كان البحر طالع بزاف، كي طاح قلنا نخرجو نقصرو شوية، الماكلة تطلع. كيما راكم على بالكم قدام facteur، يعني يشجع باش يكون تما تكون وفرة في السمك. شنو كانت visibilité عيانه في la zone اللي رحنا فيها حنايا، parce que كانت جهة البحر المفتوح، automatiquement تما يكون غير مخوض مصطاد. لهنا فوت على حبه rascasse، والله ما شفتها، كانت قدامي ولات قروطات. كيما راكم تشوفوا تركزت على ال sonde تاع ال fusil وتيريت باش ما يكونش tir puissant بزاف، باش نقصو شوية la puissance. لهنا المهم حكمتها ومن بعد عاود تخرجت parce que ما تفتحش l'ordure. Alors طلعت عاودت وليت plusieurs fois، pas moyen، ما لقيتهاش. الله المستعان، على كل حال كلشي يكون مكتوب ربي. لهنا تاني عاودت زدت هبطت تاني pour une inspection تاني des truies، يعني ما شاء الله والله يا الخاوة، يعني تشوف توحد ربي، يعني des racks تاع حوت، يعني كاينة وفرة تما من الطحالب البحرية، ال petits poissons، كاين كلش، الأعشاب، mais الحوت ما كانش. les truies كاين غير هما تاع mérou تاع courbe تاع باداش، ما كانش والله لا يتسعاو الخاوة، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. لهنا تاني خاوة زدت هبط اي تاني par coïncidence زدت ثاني شتينا راجل، لقيت فيها حبة rascasse ما شاء الله. كي جبتها من بعد يعني سبحان الله، يعني تشوف الهرم، يعني الحبة تاع rascasse هذيك لقيتها كلات déjà حوتة صغيرة. الحوتة الصغيرة هذيك كان في فمها déjà crochet تاع سنارة تاع صياد، كان crochet déjà حاكمها automatiquement تما. بعد كي قطعتها هي هبطت قروطات، كي حكمتها انايا ديجاجات الحوت هذيك، الله المستعان. لا انا كيما راكم تشوفوا شفت à gauche ما كان والو، كان trou ouvert، و même temps كنت نشوف à droite. Alors شفت au fond لهيه ب la torche، كيما راكم تشوفوا لهنايا حبه rascasse ما شاء الله. fusil تيري تاني صرات كيما la première fois، ما تفتحش l'ordure. شنو جبتها tout doucement، زربت فتحت l'ordure. mais خاوة ديروا حسابكم، ال rascasse كيما راكم تعرفوا عنده واحد des pics هكا على الجناب تاعو، عنده من فوق في راسو في كرشو، تولهو يقيسوكم sinon يعوقوك بالوجع، والله المستعان. و résumé خاوة هذه يعني فيديو خفيفة برك لحبابنا، الله المستعان. ان شاء الله يا ربي تولي كيما نقولوا يولي البحر كيما كان، يولي كاين حوت، يولي كاين l'ambiance، يولي كاين الخير، يطيح ربي الرزق والبركة، الله المستعان. البحر راك تشوفوا فيه ما شاء الله طابله، وش هو visibilité والله ما تشوف يدك، و les méduses ثاني كارثة. عاد دخلها بعد نحطي واحدة على الشوارب. علاش عليك كبار خوالي وما دخلت الله غالب شتينا بارطاجيو معاك فيديو تاع سيادة تاع الأسرة كالعادة. ما كتبش ربي راكم تشوفوا زيما هبطت هكا plusieurs reprises، هبطت dix ال 11، حبيت نشوف ال comportement تاع الحوت، ما كانش والو، en plus ما تشوف والو لتحت. البحر مازال مخوض كيما راكم على بالكم، كان طالع بزاف، طلع قدام plusieurs jours، بصح حاجة مليحة بإذن الله تعالى. دوك يطلع الماكلة juste يصفى برك بربي، ان شاء الله يكون فيها حوت خير ربي، الله المستعان. الخوا كلشي مكتوب ربي على كل حال. المهم الانسان يخرج يقيسو الملح، الحمد لله.